مرحبا. دائما مع تصحيح سلسلة درس التناقص الإشعاعي من مقرر الفيزياء السنة الثانية بكالوريا. وصلنا الآن للتمرين 7 من السلسلة. المعطيات ديال التمرين كتقول: يتوفر اليود على نظير طبيعي هو إي 127 53. إذا اليود 127 53 وهو غير إشعاعي، في حين نظيره الاصطناعي إي 131 53. النظير 131 إي 131 53 هذا إشعاعي. النشاط بيتا موان. أولا أكتب معادلة تفتت اليود 131 53 الذي يتولد عنه كزينون XE 127. هنا عندنا النواة المشعة، وعندنا الدقيقة اللي غتنبعث، لأن عندنا نوع النشاط، وعندنا شكون هي النواة اللي غتولد اللي هي الكزينون 127. بقينا نحدو غير الزد ديال هاد النواة هادي. غنكتبو أولا معادلة تفتت إي 131 53. إذا كنكتبو النواة المشعة هي الأولى، وكنقولو بأن هادي غتحول لنا عند النواة اللي غتولد عطاوها لنا هنا هي كزينون XE 127 زائد بيتا E 0 موان زد. إذا أولا هنا كاين واحد الخطأ ديال هاد، علاش؟ لأن قانون الانحفاض اللون ممحققش. ميمكنش تكون 131 كتساوي 127 زائد صفر، راه ميمكنش، لأن هاد النشاط اللي قالنا هو نشاط بيتا المويد. الدقيقة اللي غتنبعث هي E 0 موان زد. إذا هادي هنا راه خطأ، غنحدوها حنا نشوفوها شحال. إذا المعطيات كاين خطأ، غنحاول نمسحها من التمرين. إذا أ زد كزينون أ زد. إذا هنايا حسب قانوني صودي شنو عندنا؟ 131 كتساوي أ زائد صفر، و 53 كتساوي زد زائد ناقص واحد. إذا من هنا كنلقاو بأن أ كتساوي 131 و زد كتساوي 54. إذا المعادلة تصبح هي إي 131 53 كتحول عند XE عند أ هي 131 زد هي 54 زائد الدقيقة المنبعثة اللي هي إلكترون. السؤال الثاني قالك عرف عمر النسب واذكر البارامترات التي يتعلق بها. باش نبين عمر النسب بكل بساطة هو المدة الزمنية اللازمة لتفتت نسب نواة العينة. باش كيتعلق هذا؟ قلنا هذا كيتعلق بالثابتة الإشعاعية لوندا، لأن العلاقة ديالو تي اندومي كتساوي ال جوج على لوندا. ثانيا عمر النسب تي اندومي هو المدة الزمنية اللازمة لتفتت نسب نواة العينة، وهو يتعلق بالثابتة الإشعاعية لوندا. السؤال 3 قالك احسب النشاط الإشعاعي لكتلة M كتساوي 1 غرام من اليود 131. إذا شفنا في التمارين السابقة قلت غير نقولك النشاط الإشعاعي ديال شي عينة، خصك تفكر واش عندك عدد النويدات ولاندا. فكر في هادو بجوج. إذا إلا بغيتي تحسب النشاط الإشعاعي ديال شي عينة، أول حاجة تفكر فيها شحال عدد النويدات هاد العينة هادي، وشحال الثابتة الإشعاعية النويدات اللي كتكون منهم هاد العينة. إذا غنشوفو المعطيات، المعطيات غنحسب هاديك. إلا مشيت للخط ديال التمرين عندنا المعطيات، عطينا تي اندومي. إذا عطاوني تي اندومي راه عندي لوندا، هادي لوندا موجودة. بقالي واش عندي العدد النويدات؟ ما عطينيش، عطيني الكتلة. ولكن شفنا بأن نقدرو ندوزو من خلال الكتلة لا عند العدد النويدات باستعمال العلاقات ديال كميات المادة بحال درنا في التمارين السابقة. ثالثا حساب
نشاط العينة. إذا العلاقة ديالنا اللي كنطلقو هي العلاقة. إذا نعلم أن النشاط ديال العينة اش كيساوي لنا لوندا في ان، و ان كتساوي قلنا الكتلة المولية تساوي 3 افوكادرو. إذا هذه العلاقة اللي كتخليني ندوز من الكتلة للعدد. إذا شنو غادي تصبح؟ غتصبح هي لوندا في الكتلة العينة على الكتلة المولية. شملنا هنا من كادر كنهضرنا على اليود. الكتلة المولية ديال اليود 131، الكتلة المولية ديال اليود هنا في ان ا. إذا الوقيت كلهم عندي. إذا اللامدا ما عندناش، لامدا نعوضوها بهي الان بجوج على تي ان دومي في الكتلة على الكتلة المولية ديال اليود في ان ا. إذا ما عنديش أنا لوندا عندي تي ان دومي، إذا خصني نحيد لوندا وندير العلاقة اللي فيها تي ان دومي. إذا هنا وصلنا للتطبيق العددي. إذا الان بجوج غتبقى بلاصتها. تي ان دومي غادي نشوفوها في المعطيات هي 8.1 يوم. إذا 8.1 يوم، إذا خصني نحول من اليوم نوصل للثانية. إذا من اليوم كندوزو للساعة كنضربو في 24، ومن الساعة باش نوصلو للثانية كنضربو في 3600. في الكتلة عندنا هي 1 غرام، ها هو 1. الكتلة المولية ديال اليود 131 هو 131. ثالثة افوكادرو ان ا هي 6.02 10 أس 23. إذا النتيجة غتلقاوها هي 4.5 10 أس 15 بكخيل. هذا هو النشاط العينة في هذا الحضارة. رابعا، قالك إذا كان النشاط الإشعاعي 1 غرام من اليود هو 131 هو أ كيساوي 4.5 10 أس 15 بكخيل. إذا نفس النتيجة اللي توصلنا لها. احسب الكتلة ام صفر لعينة من اليود 131 نشاطها الإشعاعي أ صفر كيساوي 37 10 أس 6 بكخيل. إذا قبيلة في السؤال السابق عطاوني الكتلة وقالوا لي حسبها النشاط. الآن داروا العكس، عطاوني النشاط ديال العينة وقالوا لي شحال الكتلة ديالها غتكون. إذا غنعتمدوا على نفس العلاقة هذه، العلاقة بين النشاط والكتلة. إذا غير قبيلة كنا عندنا ام وكنبحثوا على أ، الآن دابا عندنا أ وغنبحثوا على ام، غنطبقوا نفس العلاقات. 4 حساب الكتلة ام صفر لعينة نشاطها أ صفر شحال كيساوي خدنا هنايا؟ أ صفر قال كيساوي 37 10 أس 6 37 10 أس 6 بكخيل. إذا هنا نعلم أن أ كتساوي لنا لوندا في ان، و ان قلنا كتساوي الكتلة على الكتلة. إذا هنا أ صفر لوندا في ان صفر، غير باش نحسبو الرموز. إذا ام صفر غتساوي لنا الكتلة ام صفر على الكتلة المولية ديال اليود في ان أ. إذا من هنا كنقسمو بأن أ صفر كيساوي لنا لوندا في ام صفر على الكتلة المولية في ان أ. حنا الآن مطلوب منا ام صفر. إذا نخلي ام صفر هنا وندوز المصادرات المقادير الأخرى للجهة الأخرى. إذا ملي هنا مقسوم عليه نضربو فيه، واللي كنضرب فيه هنايا نقسم عليه. إذا غتجيني أ صفر في الكتلة المولية على لوندا في ان أ. إذا ام صفر غتساوي لنا أ صفر في الكتلة المولية ديال اليود على لوندا ثالثة افوكادرو. نمرو الآن للتطبيق العددي. أ صفر عطاوها لنا هي 37 10 أس 15 37 10 أس 6 هي 37 في 10 أس 6 بكخيل. في الكتلة المولية هي 131 على لوندا شفناها. دابا لوندا حتى هي نزيدو نعوضوها بقيمتها لهنايا. رجعو لهنا. إذا أ صفر غتساوي لنا هاد لوندا شنو هي؟ هي ال بجوج على تي ان دومي في ام صفر على الكتلة المولية ديال اليود في ان أ. إذا غتولي هنايا نضرب في تي ان دومي وفي ام إي هنايا غتولي عندك تي
ان دومي، وهاد لوندا تولي عندنا ال جوج. إذا ال جوج على تاع دومي هي لوندا، إذا واحد على لوندا هو تاع دومي على ال جوج. إذا باش نزيدو هنايا نضربو في تاع دومي اللي هي 8.1 جول، إذا 8.1 نحولوها اليوم، من اليوم للساعة نضربو في 24، ومن الساعة الثانية نضربو في 3600. متنساوش التحويل. إذا هنا ال ديال جوج غتمثلي ان هي 6.02 10 أس 23. مع التطبيق العددي نحاولو نجزوه، تلقاو هنا الكتلة بالغرام هي 8.2 10 أس ناقص 9 غرام. 8.2 10 أس ناقص 9 غرام. 8.2 10 أس ناقص 9 غرام. السؤال 5 الآن قال لك انطلاقا من نقط نختارها بعناية ارسم المنحنى الذي يعطي تناقص النشاط الإشعاعي للكتلة M0 واستنتج اللحظة T التي يصبح عندها النشاط الإشعاعي مقسوما على 10. إذا هنا نمثلو المنحنى ديال التناقص الإشعاعي ولكن ديال الكتلة ماشي ديال M. خامسا نشوف هذا القانون ديال التناقص الإشعاعي ديال الكتلة. نعلم أن N العدد ديال النويدات كيساوي لنا الكتلة على الكتلة المولية في NA. صافي. إذا الكتلة اش غتساوي لنا؟ غتساوي لنا M على NA سلسة N. إذا هادي نطلعوها لهنا وهادي نحطوها لهنا. هذا العلاقة بين الكتلة وعدد النويدات اللي في العينة N. إذا حنا كنعرفو كيفاش كيتطور عدد النويدات ديال العينة. إذا عندها الكتلة فواحد اللحظة T هو العدد النويدات في ديك اللحظة اللي محددتها. إذا عندها T يساوي 0 M0 كتساوي لنا الكتلة على NA في N0. إذا عندها T كيساوي لنا T أندومي. الكتلة العينة في هاد اللحظة هادي عند اللحظة T كتساوي لنا T أندومي. غتساوي لنا الكتلة على NA في N0. شحال عدد النويدات كيكون بقى عندي في اللحظة T أندومي هو N0 على جوج. N0 على جوج. إذا هادشي M في N0 على NA M في N0 على NA هي M0. يعني هادشي كيساوي لنا M0 على جوج. اللحظة الثانية اللي غناخدوها اللحظة الثانية اللي غادي ناخدوها شنو هي؟ غناخدو اللحظة T تساوي جوج مرات T أندومي. إذا قلنا في هاد اللحظة هادي كيكون عدد النويدات المتبقي N عند اللحظة T كتساوي لنا جوج T أندومي شنو هو؟ هو N0 على جوج أس جوج، يعني N0 على 4. إذا عوضنا هنا غنلقاو M عند اللحظة T كتساوي لنا جوج مرات T أندومي. اش كتساوي؟ هي الكتلة المولية على NA. هنا الكتلة المولية ديال اليود منساوهاش. هنا راه ديال اليود، هنا ديال اليود، هنا ديال اليود. هذه الكتلة المولية ديال اليود. حتى الكتلة المولية ديال اليود على NA فعدد النويدات عند اللحظة T كتساوي جوج T أندومي هو N0 على 4. إذا قلنا بأن الكتلة المولية في N0 على N، الكتلة المولية في N0 على NA كتمثل M0. إذا هذا الشيء هو M0. إذا جينا هي M0 على 4. نشوفو ناخدو وحدة أخرى. عندنا T كتساوي 3 مرات T أندومي. إذا شنو غتجينا؟ عدد النويدات اللي غيكون في العينة في هاد اللحظة هادي T كتساوي 3 مرات T أندومي غيكون هو M0 على جوج أس 3، يعني هو M0 على 8. هادي شفناها في التمرين السابق هاد العلاقة هادي. إذا إلا عوضنا هنا في العلاقة غنلقاو بأن الكتلة
ديال العينة في اللحظة تي كتساوي 3 مرات تي عندومي. شنو هي؟ هي الكتلة المولية. كنعوض في هاد العلاقة، هي الكتلة المولية ديال اليود على ان ا على ان ا في ان. عدد النويدات في هاد اللحظة هادي هو ان زيرو على 8. وقلنا بالنسبة للكتلة المولية في ان زيرو على ان ا هي ام صفر، إذا جينا هي ام صفر على 8. بنفس الطريقة هنا غناخدو تي عند اللحظة 4 تي عندومي مثلا. إذا غادي نلقاو بنفس الطريقة بأن الكتلة العينة في هاد اللحظة هادي غتساوي لنا ام زيرو على 2 أس 4، يعني على 2 على 16. ام زيرو على 2 أس 4 هي 16. إذا الآن مشينا نمثلو المنحنى، إذا بغينا نمثلو الهيئة ديال المنحنى، كنجيو هنايا باش نمثلو المنحنى نديرو المحاور ديالنا. ناخدو المسطرة ناخدو المسطرة ديالنا ونديرو محاور. هذا هو المحور. غندرج هنايا هنا. هذا هو عدد المنحنى كيمثل التيارات ديال الكتلة. وهنا المحور ديال الزمن. هادي إذا اعتبرنا بأن هادي هي تي عندومي، هادي هي 2 تي عندومي، هادي هي 3 تي عندومي، هادي هي 4 تي عندومي، هادي هي 5 تي عندومي. حنا غادي نفترضو الآن إذا نعتبر بأن هادي هي ان صفر. إذا هنا ان صفر خديتها تقريبا، إذا هاد ان صفر تقريبا خديت هنا 16 تدريجة. إذا النص ديالها غيجيو في 8. إذا 1 2 3 4 5 6 7 8. إذا هنا ان صفر على 2. إذا النص ديال ان صفر على 2 هو 4. هنايا ام صفر. إذا هنا ماشي هنا ام صفر، هنا ام صفر على 2، هنا ام صفر على 4 في هاد النقطة. إذا ام صفر على 8 هنا غتكون، و ام صفر على 16 غتكون هنا. إذا بقانا الآن نحدو النقط. إذا النقطة الأولى ام صفر فوقاش كتكون عند لحظة تي صفر. عند لحظة تي كتساوي تي عندومي، عند لحظة تي كتساوي تي عندومي بقى لنا ام صفر على 2. أنا غنزيد هنا نديرو هكا. عند لحظة تي كتساوي تي عندومي هي هادي. إذا المنحنى كيمر بهاد النقطة هادي، هادي النقطة الأولى، هادي النقطة الثانية. عند لحظة 2 تي عندومي هي هادي. كانت عدد الكتل اللي بقات لنا هي ام صفر على 4. إذا هنا ام صفر على 4 هي هادي. غنديرو نحطو هاد النقطة ديال المنحنى اللي كتوافق. هي هادي. من بعد عند النقطة 3 تي عندومي الكتلة كان اللي بقات لنا هي ام صفر على 8. إذا نشوفو هاد القيمة هادي هنا ام صفر
هنا 8 عندي وحدة 3 تي ان دومي هي. إذا عند الوحدة 4 تي ان دومي كانت الكتلة اللي بقات لنا هي ام صفر على 16. إذا ام صفر على 16 هي هذه. إذا هنا إلا جمعنا هاد النقط هادي الآن اللي حسبنا عليها بخط، غادي نلقاو المنحنى ديال التغير ديال الكتلة د العينة بدلالة الزمن. الآن هما طلبوا لنا، قال كيستنتج اللحظة التي يصبح عندها النشاط الإشعاعي مقسوما على 10، يعني ام صفر على 10. إذا اللحظة التي يصبح عندها النشاط الإشعاعي مقسوم على 10، فهاد اللحظة هادي كتكون الكتلة هي ام صفر على 10. إذا عندما نحسبو العلاقة بين النشاط الإشعاعي والكتلة، إذا لقينا بأن أ كتساوي لنا لوندا في ان، يعني كتساوي لنا لوندا في الكتلة على الكتلة المولية فاش؟ ان افوكادرو. إذا فاش كيولي هذا أ، إذا ام صفر أ صفر غتكون ام صفر. إذا أ صفر النشاط الإشعاعي إذا تي كيساوي صفر هو لوندا في ام صفر على الكتلة المولية في ان أ. إذا هادو ثابتة وهذه ثابتة وهذه ثابتة. إذا بحال هكا تكتب لها الشكل لوندا في ان أ على الكتلة المولية ديال في ام صفر. إذا هذه ثابتة، إذا المقادير ديالها ثابتين. إذا فاش كيولي أ كيساوي لنا أ صفر على 10، الكتلة ديال العينة شحال كتصبح هي، ولا نخرج هنا نكتبو التعبير ديال الكتلة بدلالة، حنا باغيين الكتلة مباغيينش التركيز. إذا غناخدو من هاد العلاقة هادي، من هاد العلاقة هادي غتولي نلقاو بأنها ام صفر كيساوي لنا، ولا الكتلة بصفة عامة، إذا ام ناخدو ام بصفة عامة كتساوي لنا أ في الكتلة المولية ديال اليود على لوندا في ان أ. إذا فكتولي هادي النشاط فاش كيتقسم على 10، حتى الكتلة حتى هي غادي تتقسم على 10. إذا اللحظة اللي غيصبح عندها النشاط الإشعاعي نحسبها عندي هنا، هنا مباشرة نخلي هادي، هادي العلاقة اللي كتهمنا. إذا عندما يصبح نشاط العينة هو أ صفر على 10، تصبح كتلتها هي ام صفر على 10. إذا غنجيو هنا نبحثو، إذا قلنا ام صفر هي 16 تدريجة، إذا بحال نقولو 16 نتصور بأن هادي هي 16. إذا قسمنا على 10 تجينا هي 1.6، يعني تدريجة ونص فوق شوية زايد فوقها هنا. هاد تدريجة إذا هنا 10 غتجينا تدريجة ونص، إذا ها النص ها هو هنا فوق شوية. إذا هنا غنمشيو نبحثو على النقطة المنحنى اللي كتوافق هاد. إذا هادي هي ام صفر على 10، هادي ام صفر على 8 وهادي ام صفر على 16، إذا جوج بيناتهم ها هي هنا. غنشوفو النقطة المنحنى اللي كتوافق هاد المسطرة، غناخدو المسطرة وغنديرو الإسقاط العمودي. غنمشيو نديرو الإسقاط العمودي هنا، ها هو هنا الإسقاط العمودي هنا. هذه هي اللحظة اللي كيصبح فيها النشاط الإشعاعي كيساوي ام صفر على 10، تقريبا 3.2 ولا 3.3، إذا 3.5 هنا، إذا 3.3 تي ان دومي، إذا 3.3 تي ان دومي. من خلال المنحنى نجد تي كتساوي لنا 3 يعني 3 تي ان دومي، ها تكون 3 شي حاجة، 3.3 تي ان دومي. إذا كتساوي لنا 3.3 في 8.1، إذا هو تي ان دومي هو 8.1 يوم.
غادي درنا العملية، غادي نلقاوها، غادي نطبق هادي، نلقاو هنايا الحاطة هي كانت هادي غتجينا 24.3 26 شي حاجة 26 شي حاجة. المهم غادي نطبق هادي ديالكم نتوما الحاسبة راه بسيط.